اشتري. اشتري؟ اشتري. اه. فرحانة الحجية ونعم يوم. بس حالتي تعبانه. صار يوم راح اشتري من عندك. ايه. هاي بجي الواحد؟ 500. 500، راح اشتري بخمسه، هاي وحده. نعم الله. اثنين، ايش قد صار؟ هاي. 10، قولي يوم. 10. والله حق حجية فدوة. ثلاثة ايش قد صار؟ 15. 15. أربعة ايش قد صار؟ 20. 20، حي الحجية. خمسة ايش قد صار؟ 25. 25. ستة ايش قد صار؟ فدوة هالضحكة، مقام امي انت يوم. فدوى القلب. ستة ايش قد صار؟ 30. 30. خليهم يوم جوا. هاي ايش قد صار؟ سبعة، 35. هاي ايش قد صار؟ 40. 40. هاي ايش قد صار؟ 50. 45. 45. هسه ايش قد صار؟ 45. 50. 50. 50. تسلم. هذول صاروا مال. إيه. هذول كم كيس يطلعون حجية؟ 10. هذول يطلعون 10 اكياس؟ ايه. هاي مال كيس، كيسين، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، وهاي 50 مال 10 ذولا. تسلم. هذول صاروا مالي. ايه تسلم. يوم لا تدمع عيونك انت. لا. مقام امي. لا. الله تسلم. يعطيك الصحة عيونك. والعافية. الله يوفقك. ما عيني. برد هسه على اريده. ايه. تاخذين هذول اللي اشتريتهم هم من عندي اللي ما اريدهم. نعم الله عليك. بس اريده. ايه. تقومين تروحين على البيت. أروح. برد ما اريده. هسه اروح. زين، عباية بش قد؟ هاي العباية. عباية غالية. بش قد؟ 150. 150، ما تغلى عليك يوم العباية. تسلم. هل عيونك. تشتري لك عباية مرتبه؟ تسلم. انا من الموصل يوم. اهلا وسهلا الله بك. يعطيك الصحة والعافيه. أهلاً خادم. وسهلاً. انت وين يوم؟ انا بالمدينة قاعدة المدرسة. كل اهل المدينة على الراس. فدوى قلبك. ومقام امي. تسلم عين. 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100، 10، 20، 30، 40، 50. هاي مال عباية زينه، 150. تسلم. على الراس يوم. تسلم، بارك يعطيك الله الصحة. فيك. اللي يريد يجي يشتري من عندك، هذا اعلان يوم. اي فدوى القلب. منين يشتري؟ وين المكان؟ هاي المكان شو اسمه؟ هاي هنا. شو اسمه هاي المكان يوم؟ ابتسامة. ها؟ الابتسامة، شارع اخوي، شو فلسطين. اسمه هاي المكان؟ شارع فلسطين. شارع فلسطين. أي. اسم يوم انت بالخير ام ايش؟ ام علي. ام علي، امي وتاج راسي. تك تك خذتها الدولة. يوم. تك تك قد إيه؟ باذن الله ومحمد رسول جيت اللخ البغداد. ايش قد يكلف التوك توك يوم؟ ب 11 مليون ماخذتها بالاقساط، ب 11 مليون ماخذتها بالاقساط. هم طالب لك بعد بتوك توك. فدوه. ام ايش يوم؟ ام علي. ام علي. فدوى مقام امي. فدوى ام القلب. علي بشارع فلسطين، كل من يجي يشتري بوين؟ يم ماكولات الابتسامه، كل من يجي شارع فلسطين يشتري من ام علي، خالتي وتاج راسي. عن الحلال والحرام راح اخذ شوية. اخذ حبيبي. الله أخذ. يخليك. فدوى هاي القلب. الفرحة اللي بوجهك رحم يوم الله مال الدنيا. تسلم. ام علي امي وتاج راسي، كل تسلم. من يجي الشارع فلسطين يشتري من ام علي. تسلم عيوني. بخير الماء يصلي على النبي. تحتاجين شيء بعد؟ سلامتك اريد. هسه عريد تروحين على البيت يوم. راح برد اروح. عليك يوم. راح اروح والله، تسلم عيوني. الله الله يعطيك الصحة يبارك والعافية. فيك.